جماعة ديروا بالكم من شارع تقسيم، بوقفكم واحد بقول لكم نسوان ونسوان $100، قولوا له النسوان ما بتتمن يا حبيبي. $50. تداولت عدة صفحات وحسابات شخصية تركية الخبر، منهم من يدافع عن الشاب ومنهم من يتهم. في هذه الفترة يوجد انتخابات برلمانية ورئاسية في تركيا والوضع متوتر، والشاب أخطأ في نشر الفيديو بغض النظر أن كلامه صحيح والأمر لا يخفى عن كل شخص زار تقسيم. والآن استعرض لكم بعض تعليقات الأتراك. والآن الشاب موقوف لدى الجهات المعنية لحين استكمال التحقيقات معه. Günaydın. بوب هركل حديث التويتر انه انا قايل على بنات تركيا $100. بتمنى انه توضحوا وحدا يفهم ويوصل شو عم بحكي، انه انا اكثر شخص بدافع عن المرأة واكثر شخص بيحكي حقوق المرأة، فانه انا طلع كلام بنت تركية ب$100 ولا ب$50، yuck yuck yuck. قولوا له النسوان ما بتتمن يا حبيبي. هذا ال misunderstand، ما بعرف كيف بدي اترجم لكم اياه بالتركي، بس اغلى من النساء ما في. اي شخص يعرفني على تيك توك بيعرف انه انا اكثر شخص بدافع عن المرأة. I'm sorry if you got a misunderstand, but this is your problem, not mine. So يا أبلة، اغلى من النساء ما في. Thank you guys، بتمنى تعملوا share للفيديو لحتى الناس اللي على تويتر تشوف هذا الشيء، لانه في 10 بليون تفرجوا لهول القصص، كله عم يحكي عني على تويتر انه انا حاكي هيك عنهم. Now لا وقت تشكرات، صح، bye.